السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. كي كتشاهدوا معايا البنات، اليوم فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم دنجال بالكفته، كيجي جد رائع البنات، كنتمنى تجربوه، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. المهم هانتوما خليكم مع الفيديو، خليكم مع الطريقه، وما تنساوش البنات ديروا ليا j'aime، ديروا ليا abonner باش بحال تكبر القناة بكم. طبعا كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، لاي واحد كيتفرج فيا، اي واحد كيتبعني. المهم هانتوما خليكم معنا وخليكم مع تتمة الفيديو. كي شفتوا هنا البنات، هنا خديت ثلاثة ديال الدنجالات من بعد ما غسلتهم، وهنا غادي نقطعهم معاكم. هنا البنات غادي ندوز، غادي ندهن هذا الدنجال ديالي البنات، غادي ندهنوه وندخلوه للفران، ندخلوه الفران ونخليوه يطيب على خاطر خاطرو حتى نحسوا بداك الدنجال طاب، عاد نحيدوه. كي كتشوفوا البنات، هنا غادي نوجدوا الكفتة ديالنا. هنا غندير شوية ديال الزيت العود. شفتوا هنا غادي ندير البصله، هنا غادي ندير ثلاثة فصوص ديال الثومه البنات. البصله تكون معاوطه، ماشي كبيرة بزاف ماشي صغيرة بزاف، كما كتشوفوا معايا. هنا من بعد ما تشحرات البصله ديالنا غنديرو الكفتة. هنا البنات غندير مطيشه كبيرة ديال الحب، غندير معها معلقه كبيرة ديال المطيشه ديال الحب. هنا بنات عندي شوية ديال الكمون، عندي شوية ديال التحميره، عندي شوية ديال البزار، عندي شوية ديال النعناع يابس، وعندي الزعتر حتى هو يابس. هنايا درت الملحة، درت الملحة على حسب الذوق. صافي هنا غادي نخلطو الحشوه ديالنا. كي شفتوا هنايا البنات درت شوية ديال المعدنوس، شفتوا البنات هنا كناخذوا داك الوسط ديال الدنجال ديالنا، غنحيدوه بهاد الطريقة هذه. شفتوا البنات نستعملوا بهاد الطريقة، داك الوسط ديال الدنجال ديالنا كله غادي نخويوه. كي كتشاهدوا البنات هنا من بعد داك الدنجال ديالي بعد ما شويناه خويناه كامل في وسط هاد الحشوه ديالنا ديال الكفتة، غنحاولوا داك الدنجال نبركو ليه بحال هكا باش يتجانس ليا مع الكفتة ديالي. البنات كنستمروا بهاد الطريقة هادي. هنا البنات في الاول الدنجال ما درتلوش الملحة، لان في الحشوه déjà انا غندير الملحة، داكشي علاش ما درتش الملحة في الاول مع الدنجال فين شويته، يعني اكتفيت غير بالملحه اللي في الكفتة. كي شفتوا معايا البنات هنايا غادي نبداو باش نعمروا الدنجال ديالنا. كي كتشاهدوا معايا غنعمروه بهاد الطريقة هادي. كي كتشاهدوا معايا البنات، هنا من بعد ما عمرناهم هنا غادي ندير عليهم fromage râpé اللي كتشوفوا معايا. كي شفتوا معايا البنات، هنا خديت كاس ديال الماء كبير على هذا الحجم هذا، درت فيه معلقه كبيرة ديال مطيشه ديال الحك. صافي هنا غادي نخلطوهم هكا حتى كيتجانس ليا داك الماء ومطيشه. هنا غادي نكبوهم البنات غير بجنيب، نحاولوا ما نقيسوش الدنجال ديالنا. بهذه الطريقة هذه البنات كي كتشوفوا معايا. هنا البنات غنعصر واحد القطيره ديال الحامض. شوفوا معايا البنات، هنايا غادي ندخلها للفران طيب، من غطيب وتسالي غادي نشاركها معاكم. كي كتشاهدوا معايا البنات، كانت هذا هو الدنجال ديالنا. كي شفتوا البنات، كانت هذه هي النتيجة الاخيرة. هنا ما تقدروا ترافقوه باي حاجة، تقدروا ديروا الرز، ديروا بطاطا، المهم اي حاجة متوفرة. كي كتشوفوا معايا البنات جا رائع. البنات كنتمنى تجربوه.